هاي راح يشيلون الشخص المصاب بالكورونا اليوم 21/3/2020 بمنطقة الحاوي. وهذا الشخص كان وياه جاي نقول لكم لا حد يطلع، ما حد ملتزم بحظر التجوال، ما حد جاي يسوي حظر تجوال، والله يستر. هذا كان شيخ سعد وقبل 5 ايام اجى للكوت.